بسراوي تجراي بركز بلو أصوات كم زمن زع سراوي تحرى مريت جليسون كاب بسراوي تجراي نعرسون بملاي أب كبابتات عفار زع عسكرو عطوات بجلة كاب بسراوي تجراي بركز بلو أصوات كم زوسدو أم ملخيتهم أبز أوبريشن بموالس ومتقعتي أب منجو سراوي تجراي عطوات حرى مريتن وج استل على انتخون أب كبابتات رايا أب العل سراوي تجراي سجمتي كم زوسدو أم ملخيتهم اللوم كاب بجنرال تادس هورد زمرح زنبر السراوي تجراي عرسون بزغللو جنرالات زمرح ازغجله بزعبات زقات اموق املكيتو اب بزرغو حبريتا اب العل سراوي جون مدير سقم توسيده كبل غليصلهم اب حوحات بستفطر مجمع سعيبو نبعلو حيل سلام بمال اب كل العفار زعسكر ازعطو غجله ناب ماخل تجراي نخياتو حيال كتتل يغبرلهم زلو يزنجر اب زوبا دوب تجراي زنقصاص ارم بجنرال يوحنس مدير زمرح انتخون ازعطو غجله حرامريت اب زوصو حبريتا كابز بجنرال يوحنس مدير زمرح سراوي تجراي بركز بلو أصوات كم زمنزع حبيروم حيل سلام تجراي آب مجلسيوم بات استخفت أوبريشن كاب سراوي تحرى مريت من عينة مسوات خيقات أما بركز بلو تادراو أصوات كنركب كيلنا لنا كبل قليص اللهم إذ بجنرال ودان تروزمرح سراوي تحرى مريت ات أوبريشن جنا كأصل كم زخنا ولا كوي حبر دامبر سراوي تجراي خون جزياو من محدار بزعب أزمة قعتي زبل ونا جريلن قدم حزي إذ بجنرال ودان تروزمرح سراوي تناي موداتا زبلو متنقاتا كهب السراي انتخون اتناي دحنو ناس أو عيد تقبلنا نمسألنا كبل قليسو نيرو كساب حزون سوق زبلنا نتقال سنا بعليتن مخصب النمجواي عفران 4 ساعات سرحوشت أو بانداتات كسام نقاليوميو بموال ناي موداتا اب زبلو متنقتا ام ملخيتو نيرو از قدم حجي اب كل تستفلالي بوتاتات وق زكايده سراويت حرامريت اب دوب تجراي انصار حوحاتن نحوحات اب العلز دقفو از سراويت تجراين دمص تقامو اب سمعلو زنبره غزايو ناز صنع السبها لمتنقتا زرغ نيرو قدم حزون حيل سلام تجراي اب كابتات رايا انقصاص كم زنبرن او وجرات مستديف تخصخفيتو كم زنبرن زر سعيكونن اب توانت وقس عيو بيرو سلام اندحنت تجراي اب زوص مجلسي حيل سلام تجراي بحاجز بايته ጌታቸው ረዳ ተመስረተው ውድብ ስምረት መጥቃዓት خمس ጀመረ ብዕል ገሊጹ መንባሩን ዘዝከርዩ በጀነራል ፍሳሐ ኪዳኑ ማንጁስ ምርሕ ቢሮ ሰላም እንድሕነትን ትግራይ ወሲኹም بشم حرام مريت الدناجر عطوات بناي وصا حيلتات بجنزب إن تدقفون بودب سمرات إن تمرحون تجارونا نحدحدهم يجاج ولو بموال كاسيسو نيرو نبر بريزيدنت جزياو من محدار تجراي آي تجيتا شوردا نزخس انت نسقهم اتحابريتا كاب حق ازرحة مخانون اتكاب عطوز بهال نجر كم زيولون جاليسو نيرو بجنرال ودان تورزم رحيل سلام تجراي ابتناي موداتا متنقطا زبلو ملختي دحر داقيم حزبنا ان تساقيه سئلنا اينر انكبل كتنقط ترايو نيرو تعبنت نايز جواد مركونيا إيتاما جورد ما سمعوه فتوال بنشانغولم فتوال تجرايم ياو بالجرسوس من مسارات يفتح تبلوال تجراي بوعل بريتوريا عدكو فتحي تباهيلو كبل بوعل الجرسي لونا لكم إذا قلنا ما هيم والدفدف كتب المستمعة جوار محمد كم زخما يقول لجيلو زلفو منيرو ناب جوار كبلوكم إنجليزيا فلوينت كالونو من ناقر قديتا ايدلا إنجليزيا زي كل انتخينهم مزراب قديتا يكونن أبستفل عليه موتاتات والتهدرات يكونوا منسترات فقدوا اندخدوا زي فلطوا إنجليزيا قد اندابلو والدفدف كبلو تعزب نمنتاي بتقولوا قنقوا دي تزارب ترجمان حيسكا زي تغيد نمنتاي مسلكا خمس زبل زلو زحلف 3 عامتات كاب اسر بيت كاب زوت ندحر امناي دبلوماتيك كوريدور غيزي حليفيو مسامبسادرات مس منستراتن كالوتن سلازي مساعتهم هاجرنا قتل علن كلا مسحقن مسالقن هنا وينا حجر ما زحل فغري كله كلا سوق بالي حيش ነው ያደረጉንና አሁን ደግሞ ይሄንን ባለው ሳይው حجي ازم سمعنا بحدا مسمامعن مص ارترا صلايه بلان صلاتا دناقور طرايوم دناقور طراي صلات خانت خوينم دما انقع صلات خوني رئيس دما تملكوتو لي يا اخي ولات كاريزما مرأيو أنبساز غازم زلو طعم صط ابيلو اغزا The global monetary system controlled by dollar and euro is being used. Sanctions here, sanctions there, sanctions there, grabbing this account, grabbing that account as being one of their tools. This is not going to continue indefinitely. And we need a new financial architecture globally. Not controlled by euro, not controlled by the dollar, not controlled by other currencies.
ايربورت باكستان كراچي فنتيسو اير زطلفه مكوح سليا شعبيا 30 نفرت الدرج اب حنبرت معرفو نفرت سنبل اتيو زرفتته معوت مريحنت انت وحده صرغيا جبوت اديس ابا عتيو ني اثيوبيا اتترا اوكسجين كخلكلا خمزخل كجمت زخل يهلودو 4 سراويت إيرتران سراويت تجراين سراويت فانون سراويت شنن حدا عينت ميليتار غيرو مدراو جهنم كسريح إلو زحسبك يلندو ازي ناي مدرس إليو ناي سماي دمان حاس حموشته ناي وكلنا وقتر قومي فلطون قيح بحر متنكاف مالت روسيا سعودية قبسي تشاينا خي تلفه حيالات هاقرات ربحاتات محلو نسال ساي وقع علم لممدك قبرا خعد مخانو اي قنزبندو بزعب امريكاون حازو دعنيا زخونه وره إيرتريا US Relations أب تحت زبل بمينستر قدات وطاعة عثمان صالح استمرحلو أخ منقست إيرترا مسمى غارب بريزيدنت حبرات منقستات أمريكا أب قداء أفريقيا مسعود بولوس وقعاو ركبا كايدو تبي عسران حموشتن مسكرم عسران حموشتن قن مبل 8 وعلى حبرات عقرات تهايد ركب بمينستر قدات وطاعة عثمان صالح استمرحلو أخ منقست إيرتران أما غارب بريزيدنت حبرات منقستات أمريكا أب قداء أفريقيا مسعود بولوسن نعمتات حشكيرو تسنح زمدنا إيرتران أمريكا نممحياش زعلم من بارو تقليتسل إيرتران أمريكان دهر عمتات نفال ماي اوانين بدرجة لعلوات سمز منقستات كم زعم السلوق عبر كبزة كايدا زلوا كدميون مينستر عثمان صالح بعسران 4 النحاس عسران حموشن مسفليت الوخ حبرة أوروبا بقرن أفريقيا أنتوبر تراخبو بزعبا إيرتران كتر حبرة أوروبا انزلو هلو زمدنان متحببار ستاوي كونتات زبانا قرن أفريقيا كيح بحرن وزته حساب كايرن كلو مس مينستر قدات وصا شودن ميس ماريا مالمرون تراخبو زتيو كور مرحي تقلاي ميستر ملس زيناو سيمسفون عاد انجليزي سلام يزتي نيرو مغنياتو درقي العلها مشمي تشح وتادرات نيرو مولي تبتن سلازي اقعروتو درقي او المتلو قن سلام يزتي نيرو سلام هدينا يواقع ملس ملتي احنا قن مسحواتنا مستي عويدا مسحواتنا نناخص لنا ناي حساب يعبا انا النت سلازي استخكل يا خاني زي تطويلكم حاسيكم كتفتحوا وانتقلوا مغنياتهم كم بقلكم وكم مسرتكم سلل تعالكم من قدكم سلل سحاتكم بايتوكو أبشرارات عيشكم يكم بدرفكم يقلسينا تمهرنا لكم مسينا لنا تمهرنا لكم لنا أتأكل يكون توهايل بدرفي أي أتأكل ما يكوني ليوا يوم أتأكل ما يحشو سميكم ورحنا ناتوهالكم يمسي كفتو أفت بايتو سلازي لافت حزب انده تملسو تمفتحكو لنا يوعلكم حبركوكم يتزبي لنا يوعلكم ملكعكوكم يتزبي كافت هزواونت سلالوزاكم هزواونتكم سلاللغاكم قد تقراي والتنسيت تكون ودفاعتاي من سيكون ولادي وفير لياتي بكيزي بزحنا ببو معلتو سلموت ببو معلتو سلجويا ببو معلتو سلسركي سلهانكي ازي هاي خوين لكم تطويلكم حسو بيزاكم من تمناسي من تزاونت مسحواتكم خا ينطوها مسدرقي قشتاتنا قاصله نور حاوزين لدبدبه لچفچفه ارغين لچفچفه درقي اقاقعروتو سلام نازتكم نوركم مرحتي نيوكم بيوت هذا مغيرو ياويكم مسحواتكم مستاي مسحواتكم ممخان سلازي بيزاكم يقول لخل كم حدا منسي تاج كبر حاوكاي تقتل أبكي خاصنا كلوه خاخلو قتلنا أحنا من تايبل من يخاطر وعنا ما تقتلنا نحن بتلا تقتلنا يا أحمد ليس لا ساعة خاص تستعطبه يا جناي بزح بيسترانو قاوشتنا انت يسري فوق بزح ببية دولار سكمت سبعنا أمريكا FBI ناي راشا ኢትዮጵያውያን ለተጋሩ አታሊሎ ማለት ዝምስ ተከይቶ ይገርሞ አጥም ተቆርቦ ሰባት ይገርሞ አታላይ መድረክ ይገርሞ አብሪቲታይ ለባና ላቁ አብይወታይ ዝኩሉ ላገበሩ አይቀገስ ነው አብቂው حمش شعب بضبر حزب ትግራይ ተባልጹ ይላል ዝግን የበቃ ሶፋ ደሳይ
لوطي تتقبل جدي لوط زي تقبلك لوط بعرف تسكي بتاجي فكرة تتقبل بتنتي موبايل متقبل عبيني إيمول واتساب هذا بزر يجيب هذا حتى تتقبل ስለዚህ እዚኦም ናይ ኖኪያ ሞባይል ክኾኑ ከበቃ ስለዚ መንእሰይ ውቅሮ ስደት ኣማራፂ ኣይትግበር ሰፊሕ ሃብቲ ኣለካ ትምኩር ኣለካ ደይ ቱ ደይ ዊ ትራይ ትምኩር ኣለካ ብምኩራ ጥራሕ ጠጠው ከይበል ስደት ኣይተሰብ ሃፍቲ ኣለካ ሃፍትኻ ርአይ ሶኽትውረር ይብልካ ስለዚ ኣብ ቀፃሊ ብዝተረጋግዐ መንገዲ ክጎልፀ ብዙሕ ነገር ክህሉ ስምዒታዊ ስለ ዝኾንኩ ሶሪ ይቅርታ ሓበይ ንሕና ዝበልናካ ተዘይጌርካ ብጥይት ደርግዳ ካብ ዝንላዕል እንታይ ደጊር በቃቱ ፃዕዳ ፀሊሙን ፀሊም ተባሂሉ እናተነገሮ ስለ ዘይመፀ ከዛ ከምዚ ኢልና ናብዚ ትዛረብ ተሎ ከምዚ ክብል ይባል ናሙርክ እቶም ዝተኮሱ ደርጊ እዮም ልዕሊ ደርጊ እዮም ፅባሕ እውን ናብዚኣ ትመፅያ መጨረሻ እውን መቐለ እዩ ትድሌት ብሰሓብቲ ክጅምሩ ብወጀራት ቅፅሉ ብሕንጣለት ቅፅሉ ወንደርታ መጨረሻ መቐለ ትዝደለኻዮ ስርዓት ክትተክል ስርዓት ናይ ህዝቢ ምዃኑ ተሪፉ ናይ ውሕዳት ዓቀይቶት ኮይኑ ህዝቢ ኣንበርኪካ ኣጎንቢስካ እናፈራርሓ ክነበር ዝደለየ ስደት ይኸድ እንደይ ሙሪ ዝኸዘሎ 3-400 ደኳትር ኮ ንሓክምና ደኳትር ከይዶም ኣለዉ ሓዚ ኣብ ዝቐረባ ግዜ ክሳብ ዝቐረባ ግዜ ሶታ እዩ ኸይዱ ምምርሓ ኣብና ኣነ እውን ኣብቲ ውሽጢ ኮይነ ኢል ናገር ኣለኹ ባዕለይ እውን 20 ዓመት ከገይረ ኣለኹ ኣብቲ መመርሒነት ካብ 97 ጀሚረስ ሓዚ ምምርሓ ኣብና በቃ ሓሳብ ተሳኢኑ መማረፅ ተሳኢኑ ንቅድሚት ክወስድ ዝኽእል ሓስ ተሳኢኑ ኩነታት ምንባብ ኣብይዎ እሞ በይዛኹም ዶ ንሕሰብ ተዓድን ህዝብን ብሄርን ሒዝና ከይንጠፍእ ተባሃለ መዓዝ ሸሚዋ በቃ መወዳእትኡ ናብ ህዝቢ ምትኳስ ጀሚርና ማለት እዩ ንሃዘይ ተኮስኺ እናበለ መግለፂ እናውፅአ ዝውዕል በዓል ስልጣን ተወቂዐ ቆሲለ ይሄው ረአየኒ እናበለ ኣብ ዓይደር ሆስፒታል ደቂሱና ኣሎ ኣይተኮሰ ይብልዎ ልዕሊ ዝፀረ ህዝቢ የለን ንዝፀረ ህዝቢ እዚ ካብ ገዛና ንጀምር صباح ልዕሊ ገዛ ክመፅእ እዩ መእንተ ማንም ኢሉ ክቃለስ የብሉ ሕልል መእንተ ባዕሉ እዚ መእንተ ህዝቢ የልቃለስ ኣለኹ ልብል ንግደፎ ሸፈጥ መእንተ ሕድሕዱ መእንተ ባዕሉ ዝተረጋግዕ ሰላም ክህልዮ ውሕስና ዘለዎ ዴሞክራሲ ክህልዮ ብሰላም ወፂእ ብሰላም ከኣቲ ሰናይ ምሕዳር ክረጋገፅ መጨረሻ ትኸዝኑ ኣለና አንተው ዝልዎ ዘነው ናይ መሬት ተጠቃምነቱ ሓዳር ገይሩ ዘሚዱ ክነብር ብሰላም ክገብር ተኮይን ሰላም ክድልዮ ኣለዎ ስልጣን ምስሓዝና ፖለቲካዊ ህይወትና እናተደኸመ መፅእ ተረዳ ውልቃውነት ዝኽራይ ኣካብነት ዝበሃል እዚና ይትረፍ ሓድሽ ንጡፍ ሓይሊ ከተፍሪ ትዝነበረካ እዩ ናሞሽሞሽ ዝኸይድ ማለት ናፍቱ መሪሕነት ጥንክር ዝበሉ ሰባት ከይመፁ እዚኦም እናበሉ እንታይ ይመፅእ ካብኡ ናይ ኩረታ ምረት መእከብ እናኾኑ መፁ ብሕሽክርና ብገለ ኣሜን ዝብል የስምን በቃ ዝብልታይ እወ እንታይ ክእዘዝ ዝብል በቃ እምበር ዋዕ ከምዚና በዚ ክንከይድ ኣለና ከምዚ የዋፀና ዝብል ጥንክር ዝበለ ሰብ እዚ ብሽንኩርሒት ይድፋእ ካብዚኦም ይወፅማ ካሊእ ትትክእ ማለት ወይ ሶይልካ ኩረት ኢኻ ትትክእ ማለት ስለዚ ኩረት ድማ ያው ናይ ስታይ ዕብይ ዝበለ እምኒ እንድሕር ዘይብሉ تخون مال هذا بغورات كود عين تلقى صحت كم وانا اقول له ما هم ودع على الشرف من الوقت كله يخلي بروجرامنا حوات صار راحنا حوات امبارح تمارين في منفسنا حوات يلا نطلع حوات بتو صحيفه زقمطت انت كانت تمرح زلا بزيت تصحفه تمرح زلا زي تصحفه ግን እንታይ ድሕረት ብድሕረት ትምራሕ
بنتورك تمرح له بخوابነት تمرح بقعزينا تمرح له بمجملع تمرح له زي تتصحف بروجرام عدتات فيلان زور راز بلا لسان شجر سلازلونه يكون تعلم ورار سلازلونه تعلم فتحاو سلازي يكون وا كومونيستينا نابلنا كو امريكا حجزنا ني رفتوت قال كومونيست بقى بجلص ماركسيزم لينيزم كابانا العالم عرباويان يفلطوا انا كون يوناني ود نخون ايه ايكون كابانا لا يفلطوا طرتول اب تبيلف ناي كومونيست خستا كم زي بالله يفلط طرتول يبلان مرة راحة هذه أول قصة أنت تدركها أول قصة دا ملس كونا بلان ملس كو حلف ولا عسران تبول كام تم عسرا حلف كل أما راح أنت يزبل تكال سرعة غاتب بخرة ده تفلت أما راح بخرة ده اللوكا كون حافظ كاتبول أنت تخويني هذه نابنا تبعد كقالسي هذا ما راح أكو بمسواتيف تمزعوي بمسواتيف تقولين قد ببي دقيقة ما راح أفطر نيرت من كساعة بعد ما راح تسراويتي يسوقنا يتكوى وليتكا ما راح تسوقنا يتكوى كون المصنع لذا هذه بولك تاي زبل زلو بولك أيضا نو أيكون هذا تكال تغينو أما راح أزفلفل تكال يخون زلو حبرة سوي تغينو تاي خو نزلو أما راح نفت على حدر حبرة سوي يخون تقبل أول قسم دحر تدرخو كن طعم حدا كنا هذا سوي تنطلقنا واقع فكانسي هذا زلو هذا وصيو دحر كافت علامات فالي خو قام قدني مالي سيكون انت تستاي تاي نفطر دلنا امر حبرتسب مره راح يفطر دل هذا ودم تخوين دما حالاتو نمر راح تخون يفطر دل امر راح نخفطرس ምቹ ኩነታት تكالاو سرعات تكالاو ምቹነት አለው ዳ ይተ ከመጽ ዘለው